عملت حادث وما عندكش constat وتحب تديكلاري لل assurance نتاعك. اول حاجه تمشي لل App Store ولا Play Store ولا ال AppGallery وتيليشارجي l'application e-constat STUSA. في دقيقتين برك تنجم تعمر ال constat وتديكلاري على بلاصتك. باش تصرح بالحادث نتاعك على l'application e-constat STUSA لازم تتبع المراحل هذية. ادخل لل application الموجودة على تليفونك وحلها، انزل على ال bouton الاخضر rédiger un constat، اختار شركة التأمين متاعك، حط numéro ال contrat d'assurance متاعك اللي تلقاه في الورقة ال rose، حط l'immatriculation متاع سيارتك وتاريخ الحادث وبقية المعلومات المتعلقة بالكرهبة متاعك تهبطهم l'application وحدها. كان l'accident عملته وحدك وما فماش كرهبة أخرى، اختار un véhicule، وكان مع كرهبة أخرى اختار deux véhicules. عمر المعلومات المتعلقة بالسائق ورخصة السياقة. جاوب على بعض الأسئلة المتعلقة بالحادث ب non وإلا oui. كان عمرت ال constat وانت في البلاصة اللي صار فيها الحادث، l'application تاخذ ال localisation تاع تليفونك. اما كان بدلت البلاصة لازمك تكتب مكان الحادث وتحدد مكانه بالضبط في ال Maps. ما تنساش بالطبيعة تحط تاريخ الحادث والتوقيت اللي صار فيه. بعد ما عمرت المعلومات المتعلقة بالعقد والسائق والحادث، توا باش تعمر المعلومات المتعلقة بالأضرار اللي حصلت للسيارة. أول حاجة اختار نوع وسيلتك، كرهبة، موتور ولا كاميون. من بعد حط flèche على نقطة الاصطدام وحدد بالضبط البلايص اللي ضربوا في الكرهبة. تخرج لك liste متاع القطايع اللي ضربوا لك واختار منها. من بعد خذ تصور الحادث كأنك مازلت على عين المكان ولا جيبهم من الجاليري متاع تليفونك. هوني لازم شوية انتباه على خاطر باش تعمر كيفاه الحادث صار. اختار من liste الوضعية متاعك في الحادث. نجم زيادة تكتب ولا تسجل vocal تشرح فيه شنية صار بالضبط وكيفاش صار الحادث. توا من بعد ما كل واحد عمر في تليفونه لازم نربطوا زوز تليفونات ببعضهم باش بال QR code. كل واحد باش يخرج له QR code متاع الاخر، تختاروا واحد منكم باش يسكاني ال QR code وهكا يصير الربط بين زوز تليفونات. على تليفون الشخص اللي عمل ال scan متاع ال QR code يظهر écran باش يعاونك على تصوير le croquis باستعمال برشا ادوات ورموز. تنجموا تعمروا مع بعضكم، كان اتفقتوا على كروكي انزل oui على تليفونك، وكان ما اتفقتوش تحط non وصور الكروكي من تليفونك انت. وفي الحالة هذه ال constat يخرج فيه deux croquis. بعد ما كملنا عمرنا كل شيء يخرجوا المعلومات اللي عمرناهم الكل باش نثبتوا الآخر مرة، وتنجموا تشوفوا قدامكم ال constat digital. بمجرد تحطوا je valide كل واحد يصحح على تليفونه وينزل على envoyer. في اللحظة هذه ال constat يمشي مباشرة لشركة التأمين متاعك وتتبعث لك نسخة منه على الايميل. مع العلم التصحيحة متاعك مستعرف بها عند شركة التأمين، وال application تسجل لك ال constat اللي عملته.